انزلي لهون. شو بدك؟ انتي لوين بدك هلأ تهربي؟ يلا روح كل وجبتك بسرعة. اليوم رح ناكل كلنا سوا. طيب يلا رح ألحقك. لا ما بدي، تعي قومي معي. خلص جاية وراك. لو سمحتي ممكن تقومي من هون؟ بدك شي حبيبتي؟ ايه بدي اياكي تقومي من على هذا الكرسي. رفيقة ايجي بدها تقعد مكانك. لو سمحتي قومي. براتنا. يلا. انت اقعدي هون. براتنا؟ يلا تعالي اقعدي. هي البنت والشلة تبعها عن جد كتير مزعجين. بنت شقية. ما رح اسمح لأكشاتك وداني يغيبوا عن نظري ولا ثانية. رح ضل هون وما أتحرك. ايجي، رفيقتك كتير جاعت. شو رأيك تطعميها بإيدك؟ مو بيكون أحسن؟ أنا أنتي كلي. رح تشبع إذا بتاكل من إيدك معدتها وقلبها. يلا كلي من إيدك قدام. طعميها إيجي لو سمحت. لو سمحت عمو إيجي. يلا طعميها، طعميها بس هالمرة. يلا عمو يلا. ماشي مثل ما بدكم. صار دورك هلأ قدام. يلا خالتو وانتي كمان طعمي. طيب بما انكم مصرين. ماشي.